سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا فيديو جديدة جبت لكم فيها غراتان بطاطا بالدجاج. عنده des années كنت نديرو، دوك عاود وليت نديرو puisque يجي بزاف بنين وخفيف وما يجيش ناشف. غير نديرو يعني غير بنص صدر دجاج. عندي في طنجره صغيرة ندير شوية زبدة، شوية زيت، ونحط هذاك النص صدر تاعي ونخليه يتقلى. يعني نحب انا هذاك الدجاج ياخذ لي ديك التحميره، ونقلبو على l'autre côté. ومن بعد انا نكون قطعت حبه بصل، قطعتها des cubes، ولا تحبوا ترحوها بال hachoir، انا قطعتها. نحركها ونخليها تتقلى مليح. ومن بعد ندير شوية ملح. يعني انا les épices ما درتش، ما خلطتش les épices، درت غير شوية ملح، شوية فلفل كحل، وشوية قرفه. وهنا درت برك زدت، تحبوا ترابيو سنينه توم ولا ديروا شوية توم بودره، هذا ما كان. ونخلوه يتقلى. بعد ما يتقلى لي مليح نمرقوه شوية بماء سخون، يعني نمرقوه شوية قسمه يتغطى لنا شوية الدجاج، هذا ما كان، ما نكتروش بزاف الماء. ونخلوه يغلي، يدخلو طياب هذاك الصدر. ومن بعد نطفيلو، نسحق انا la sauce، خليت شوية la sauce. هنا عندي كمية تاع البطاطا نقيتها غسلتها وراح نقطعها دوائر هكا، ومن بعد نقلوها. هنا نروح ندير la béchamel، نديرو شوية زبدة، يعني كل واحد والطريقة تاعو تاع البيشاميل. ندير la farine نحمصها مليح فديك الزبدة، ومن بعد نبدا نضيف لها في الحليب سخون. نضيفوا لها كمية تاع الحليب، نتوما على حساب ال plat تاعكم، على حساب افراد العائلة. نخلطها مليح باش ما ديرليش هذوك les grumeaux. هكا نخلطها حتى تخلط لي bien. شوفوا ما جاونيش كامل هذوك les grumeaux. هنا ندير لها شوية ملح وشوية فلفل كحل، هذا ما كان. تحبوا تزيدوا لها وريقه رند، انا ما درتلهاش. ونحركوها bien. هنا ندير الفرomاج اللي كان عندكم. انا هنا درت جبن مثلثات، درت واحد 4 ولا 5 قطع تاع جبن مثلثات، ونخلطوهم bien. ما تكونش خفيفة بزاف وما تكونش ثقيلة. هذاك صدر تاع الدجاج فتتو، هاي ليك la sauce اللي خليتها، هاي ليك la béchamel تاعي، جات bien وما قلت لكم ما فيهاش les grumeaux. الا جاوكم les grumeaux صفيوها. وهاي ليك البطاطا. هنا في ال moule تاعي نبدا نستف في الدوائر تاع البطاطا، نعمر كاع الطبقة التحتانيه، نعمرها مليح ما نخليش الفراغات. ومن بعد ندير طبقه تاع الصدر تاعي اللي كنت فتتو، هكا نفتتوه بالطول عشوائي بالطول، ما نحبش نقطعوه، نحب يجي يبان، نخليه toujours هكا شغل نفتتوه بالطول. نعمر كامل الطبقة، نغطي البطاطا بال poulet. انا كنت نحب نزيد له شوية زيتون dénoyauté ونقطعو دوائر تاني des rondelles، ما كانش عندي ما درتوش، بصح انا نحب الاضافة تاعو. هنا هذيك la sauce تاعي زدت لها شوية بيشاميل وخلطتها مليح، ونزيدها فوق هذاك ال poulet، ونزيد نكمل الطبقة الثانية تاع البطاطا، نغطوها كامل. يعني ساهل خفيف ويوجد تمتم، يعني ما ياخذ لكمش الوقت. كيف نغطي كامل الفراغات. ومن بعد نديرو la béchamel من الفوق هكا. هذه هي la texture تاع la béchamel، قلت لكم ما تجيش خفيفة بزاف وما تجيش ثقيلة حتى ما تقدرش تمشي لنا. هكا نغطي كامل البطاطا تاعي، نغطي كامل le moule ب la béchamel. نسقموها مليح. انا ماذا بيا تغطي لي كامل البطاطا من الفوق. ومن بعد هنا كان عندي من الفوق نديرو لها ال fromage، كان عندي fromage gruyère رابيتو ودرتو من الفوق. نتوما ديروا النوعية اللي تحبوها باش يتكغاتينا ويعطيكم تحميره شابه. نديرو في كامل le moule وندخلوه للفوق. تحبوا ديروه الفوق، تحبوا تشعلوا له من التحت يجي بغليه برك، juste يجي بغليه، ومن بعد تشعلوا له من الفوق. Sinon اللي يحبوا sinon شعلوا له directement، شعلوا له من الفوق juste يتغراتينا وياخذ لكم هذيك، ياخذ هذيك la dorure الشابة. انا شعلت له شوية من التحت، قسمه تكتك شوية من التحت جاب غليه، ومن بعد شعلت له من الفوق. هذا هو الكغاتان تاعي، يعني شوفوا جات تحميره بزاف شابه، يجي بزاف بنين ويجي خفيف، ننصحكم تجربوه. هنا نقطع لكم باش تشوفوا كيفاش يجي. هنا مازالو سخون ما يشدش روحو، هو كي يبرد شوية اللي يشد روحو. ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. هاوليك شوفوا كاش يجي، يجي مشمخ لداخل، ما يجيكمش كامل ناشف. كما قلت لكم ان شاء الله ينال الاعجاب تاعكم وتسيوه وتردوا لي بالاخبار ان شاء الله. ما تنساوش ديروا j'aime، abonner. سلام.